السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا سانكيام بارتي غادي نشوفوا فيها ديفلوبمون الفاكتوريزاسيون، ومن بعد غادي نشوفوا لي زيدونتيتي روماركابل. دونك نبداو بلا بروميير بارتي نشوفوا اشنا هي الديفلوبمون واشنا هي الفاكتوريزاسيون. مزيان. دونك شنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا سوا ا بي سي اي دي ايكا دي نومبر ريال. دونك عندنا سوا ا بي سي دي ايكا مالهم دي ريال. اوكي مزيان. قالوا لنا قلنا شنو؟ قلنا كا فاكتور دو ا plus B égale هي KA plus K في B. يلا حاولوا تبقوا معايا فهموا شنو درنا. شوف ما شنو درنا هنايا. عندنا كا في شي حاجه، عندنا لو برودوي تاع جوج حوايج. الحاجه الاولانيه هي كا فوا الحاجه الثانيه. انا عندي هنا كا وهنايا عندي ا بلس بي. شنو درنا ليها؟ حولناها، كان عندي برودوي حولناه لاصوم. بمعنى اخر هذا البرودوي هذا حولناه لشي حاجه اللي هي ا بلس حاجه اخرى. دونك شنو درنا هنايا؟ من هنا لهنا شنو درنا في هذا السونس هذا؟ حولنا لو برودوي لاصوم. حولنا لو برودوي لاصوم. في هذه الحاله ملي كنحولوا البرودوي لاصوم في هذا الاتجاه غادي نقولوا باننا درنا الديفلوبمون. اوكي مزيان. من هنا لهنا شنو درنا؟ من هنا لهنا هذا راسون ايكوال. من هنا شنو درنا في هذا الاتجاه؟ الا كانت عندي لاصوم وحولتها للبرودوي، اشنو درنا؟ حولنا لاصوم للبرودوي. هذه كنسميوها الفاكتوريزاسيون. اذا هاد ليغاليتي من هنا لهنا راه ديفلوبينا بكا، وهنايا راه فاكتوريزينا بكا. بمعنى اخر شنو هي الديفلوبمون؟ الديفلوبمون هو ترانسفورمي البرودوي لاصوم، وشنو هي الفاكتوريزاسيون؟ هي ترانسفورماسيون تاع لاصوم البرودوي. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. غندوز لديك الحاجه الثانيه. شنو قالوا لنا تما؟ قالوا لنا بان كا فاكتور تاع ا موان بي اتيغال كا ا موان كا بي. مزيان. اول حاجه بغيتكم تعرفوها هي هادي، هي بان لا ديفيرونس ا موان بي، هاد لا ديفيرونس هذا راه نقدروا نكتبوه على شكل الصوم. نقدروا نكتبوا على شكل الصوم. هي شنو؟ هي ا بلس موان بي. معنى اخر هاد لا ديفيرونس هذا راه نقدر نقول عليه راه الصوم. هنا عندي موان، عندي لا ديفيرونس هذه راه نقدر نقول بان هاد لا ديفيرونس راه عباره عن الصوم. علاش؟ لان نقدر نكتب بلس موان. مزيان. دونك هنا شنو كان عندي؟ كان عندي شي حاجه مضروبه في شي حاجه اخرى. كان عندي هنا البرودوي حولناه لشنو؟ حولنا عاوتاني لاصوم. ردوا البال شنو قلت لكم؟ هاد المو هادي هاد لا ديفيرونس نقدروا نقول عليه راه عباره عن الصوم. علاش؟ لان ردوا معايا ا موان بي نقدر نقول هي ا بلس البلس المو راه هي موان. دونك هذا نقدر نقول عليه راه عباره عن الصوم. اذا من هنا شنو درنا؟ من هنا لهنا شنو درنا؟ درنا ديفلوبمون. علاش درنا الديفلوبمون؟ لان حولنا البرودوي لاصوم. هاد الموان انا نقدر نقول هاد المو غندخل هنا. دونك هنايا حولنا البرودوي لاصوم. دونك شنو درنا هنا؟ درنا الديفلوبمون. وهنا شنو درنا؟ حولنا لاصوم. ردوا البال شنو قلت لكم؟ هذا هنا لا ديفيرونس نقدر نقول عليه الصوم. دونك شنو درنا؟ حولنا لاصوم للبرودوي. دونك شنو درنا؟ درنا الفاكتوريزاسيون. دونك هنا شنو درنا؟ هنا درنا الديفلوبمون بكا، وهنا درنا من هذا الاتجاه درنا الفاكتوريزاسيون بكا. مزيان. ندوزو لديك التروازيام بروبريتي. شنو عندنا تمايا؟ عندنا ا بلس بي فاكتور دو سي موان دي. اذا هذه شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا يتيكال ا هنا بلس مع البلس هي البلس. دوك عطينا ا سي. هنا البلس مع الموا تعطينا موا. دوك عطينا ا دي. البلس مع البلس تعطينا بلس بي سي.
البلوس مع الموا تعطينا موان بي دي. دونك هنا شنو درنا هنا كان عندنا برودوي شي حاجه مضروبه في شي حاجه اخرى. الحاجه الاولانيه هي ا بلس بي والحاجه الثانيه هي سي موان دي. اشنو درنا ليها؟ حولناها للصوم. ردوا البال هاد الموان انا نقدر نقول عليها الصوم. دونك حولناها لشي حاجه بلس شي حاجه اخرى بلس شي حاجه اخرى بلس حاجه اخرى. الحاجه الاولانيه هي ا سي، الحاجه الثانيه هي موا ا دي، الحاجه الثالثه هي بي سي، وهاد اللي هي موان بي دي. دونك اشنو درنا من هنا لهنا؟ حولنا البرودوي للصوم. دونك اشنو درنا؟ دونك في هذا الاتجاه هذا شنو درنا ديفلوبمون. مزيان. ومن هنا لهنا حولنا للصوم. ردوا البال هاد الموا هادي راه نقدر نقول عليها الصوم. حولنا للصوم على شنو؟ البرودوي. دونك اشنو درنا الفاكتوريزاسيون. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دابا غندوزو للبارتي بي غادي نديرو فيها لي زيدونتيتي روماركابل. اذا نحاولوا نخدموا ديك لاكتيفيتي. دوكا شنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا سوا ا اي بي دو ريال قالوا لنا لا بروميير كيسيون شنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا ديفلوبي. دونك ديرو ديفلوبون لننشر a plus b au carré. Donc on a شنو؟ on a a plus b au carré est égal à شنو؟ هي a plus b facteur تاع a plus b. d'après les puissances شي حاجة au carré هي ديك الحاجة فوا نفسها دو فوا. donc a فوا a تعطينا هي a فوا a plus ab plus ba plus b فوا b. هذا غتعطينا ا فوا ا دابري البويسونس هي ا كاري بلس ا بي. هذه عندي بي ا عندنا البرودوي كوموتاتيف. دونك هذه بي ا راهي تيكالا ا بي وهنا هي بي كاري. دونك هذه تيكالا هي ا او كاري. هنا ا بي بلس ا بي هي 2 ا بي بلس بي كاري. دونك شوفوا معايا شنو درنا هنا. كان عندنا برودوي كان عندنا برودوي وحنا نحولوه للصوم. دونك من هنا لهنا راه درنا ديفلوبمون ومن هنا لهنا راه درنا فاكتوريزاسيون. دونك في هاد لي دونتيتي روماركابل ملي تبغي تستعملها خصك تعرف راسك واش كديفلوبي ولا كتفاكتوريز. يلا تبعوا معايا من هنا لهنا شنو درنا. الا كانت عندك هادي وانت تحول هادي دوكا شنو درتي؟ راه درتي الديفلوبمون حولتي البرودوي. علاش؟ لان شنو هي او كاري؟ هي البرودوي. حولتي البرودوي للصوم. مزيان. ولكن من هنا لهنا حولنا للصوم للبرودوي. دونك من هنا لهنا درنا فاكتوريزاسيون. اللي بغيتك تعرف ماشي هادي خصك تعرفها، خصك تعرف هادي وشنو اخر. مزيان تكون حافظ هادي مزيان. اشنو اخر خصك تعرف ملي تبغي تطبقها؟ واش خصك تعرف واش كتفاكتوريزي ولا كدير ديفلوبمون. مزيان. دوزيام كيستيون. Deuxième question, on déduire un développement de 1 moins b au carré. Donc 1 moins b le tout au carré. Et là, tu peux me dire, هاد الموا غنرجعها بالبلوس. دونك هي a plus moins b. دونك هنا عندي بلوس وهنا عندي بي. اشنو هو الفرق بين هادي وهادي؟ بلاصه a كاينه a وهنا بلاصه بي. اشنو كاين هنا بلاصه بي؟ كاينه موان بي. دوك غنمشي نستعمل هذه. فيما لقيت بي غنعوضها بموان بي. دوك تعطينا ا كاري بلس 2 ا. فيما لقيتي بي عوضها بموان بي. بلس موان بي او كاري. عطينا هي ا كاري. هنا اشنو عندنا؟ البلس مع الموان هي الموان. عطينا موان 2 ا بي. وشنو هي موان بي او كاري؟ هي موان بي في موان بي. غتلقى الموان مع البلس عطينا هي بلس بي كاري. دونك الديفلوبمون تاع ا موان بي او كاري هو هادشي. عاوتاني هادي مزيان تعرفها منين جات ولكن ملي تكون كتستعملها خصك تعرف راسك واش كديفلوبي ولا كتفاكتوريز.
اذا من هنا لهنا راه درنا ديفلوبمون. علاش ديفلوبمون؟ لان ترانسفيرمينا البرودوي. علاش البرودوي؟ لان او كاري هي ديك الحاجه فوا نفسها دو فوا. دونك هنا كان عندنا برودوي وحنا نحولوه لاصوم. عندكم شي واحد يقول لي هذه راه لا ديفيرونس، هي راه مزيان لا ديفيرونس، ولكن ردوا معايا لا ديفيرونس راه نقدر نكتبوا بدلاله لاصوم. اذا شنو درنا؟ ترانسفورمينا شنو؟ البرودوي لاصوم، درنا ديفلوبمون. ومن هنا لهنا درنا ترانسفورماسيون تاع لاصوم للبرودوي. دونك من هنا لهنا درنا فاكتوريزاسيون. مزيان. ندوزو للتروازيام كيستيون. قالوا لنا في تروازيام ديفلوبي ا بلس بي او كاري. ماشي او كاري على بيسونس 3. دونك اون اشنا هي شي حاجه على بيسونس 3. انا تبعوا معايا. عندي اكس على بيسونس 3 هي شنو؟ هي اكس. نقدر ندير هي اكس او كاري فوا اكس. دونك داكشي اللي غندير هنا. دابا عندي اكس هي ا بلس بي، هي ا بلس بي او كاري فوا ا بلس بي. مزيان. هادي كنعرفها شحال كتساوي. دابري لا بروميير كيسيون ديفلوبمون تاع هادي هي ا كاري بلس 2 ا بي بلس بي كاري. هادشي كامل غندير ليه فاكتور تاع شنو؟ تاع ا بلس بي. شنو غندير دابا؟ غادي ندير ديفلوبمون. يلا ا في ا او كاري في ا هي ا او كاري ا بلس ا او كاري في بي هي ا كاري بي. مزيان. بلس ندوز دابا ل 2 ا بي. 2 ا بي في ا هي 2 ا بي ا. مزيان. 2 ا بي في بي هي بلس 2 ا بي بي. مزيان. ندوز دابا ل بي كاري بلس بي كاري ا بلس بي كاري بي. يلا ا او كاري في ا. دوك غنستعمل هذه هي ا لا بيسونس 3 بلس ا كاري بي بلس 2. هنا عندي ا مع ا هي ا كاري بي بلس 2 ا. هاد بي فوا بي هي بي او كاري بلس هذه نقدر نقلبها. علاش؟ لان البرودوي كومونطيف نقدر نكتب هي ا بي كاري بلس بي ا لا بيسونس 3 هي ا لا بيسونس 3. هنا عندي ا كاري بي بلس جوج. هنا عندي واحد من ا كاري بي وهنا عندي جوج ا كاري بي. دونك الا جمعناهم عطينا هي بلس 3 ا كاري بي. مزيان. هنا عندي ا بي كاري عندي جوج وهنا عندي وحده. دونك هي بلس 3 ا بي كاري بلس بي على بيسونس 3. دونك هادشي شنو هو؟ هادشي هو الديفلوبمون تاع شنو؟ تاع ا بلس بي على بيسونس 3. دونك المتطابقه هنا ا بلس بي على بيسونس 3 هي هادي. دونك هادي ملي تبغي هادي خصك بعدا تحفظها. اشنو خصك دير؟ هي ملي تبغي تطبق هادي خصك تعرف راسك واش كدير الديفلوبمون ولا كدير الفاكتوريزاسيون. من هنا لهنا الا كانت عندك هادي وانت تحولي راه درتي الديفلوبمون. والا كانت عندك هادي وحولتي هادي شنو درتي الفاكتوريزاسيون. مزيان. ندوزو دابا للكاتريام كيستيون. قالوا لنا اون ديدويغ اون ديفلوبمون تاع ا موان بي على بيسونس 3. اون ا موان بي على بيسونس 3. شوفوا معايا شنو غندير. غادي نرجع لاصوم. علاش؟ لان كنعرف لاصوم هي شنو؟ ا هاد الموان غندير هي بلس موان بي كلشي على بيسونس 3. اشنو هو الفرق بين هادي وهادي؟ غير بلاصه بي هنا عندي ا بلس غير بلاصه بي شنو كاين هنا؟ كاينه بلاصه بي كاينه موان بي. دونك غنمشي لهنا فيما لقيت بي غنعوضها بموان بي. دونك تعطينا هي ا لا بيسونس 3 بلس 3 ا كاري. فيما لقيتي بي باش غتعوضها بموان بي بلس ا 3 ا موان بي او كاري. فيما لقيت بي كنعوضها بموان بي بلس موان بي على بيسونس 3. مزيان. دونك تعطيني هي على بيسونس 3. هنا هاد البلس مع هاد الموان غتولي موان 3 ا كاري بي. هنا غاد الموان هنا عندنا ليكسبوزون راه بير. دونك ديك الموان غادي طير غتبقى لنا هي بلس 3 ا بي كاري. وهنا عندنا اكسبوزون بير غادي تخرج لك موان بي على بيسونس 3. دونك شنو هو هادشي؟ هذا هو الديفلوبمون تاع ا موان بي على بيسونس 3.
دير هنا دونك. هادي عاوتاني خصك تحفظها. عندي ا بلس بي لا بيسونس 3 شحال كتساوي، وعندي ا موان بي لو تو لا بيسونس 3 شحال كتساوي. هادي ملي تكون كتطبق فيها خصك تعرف راسك واش كدير، واش كتفاكتوريزي ولا كدير ديفلوبمون. دوك من هنا لهنا راه درنا ديفلوبمون. الا كانت عندك هادي ودا تحولها راه درتي ديفلوبمون. وإلا كانت عندك هادي وحولتيها لهادي شنو درتي؟ راك درتي الفاكتوريزاسيون. مزيان. ندوزو للسانكيام كيستيون. cinquième question شنو قالوا لنا ديفلوبي. غنديرو هنا ديفلوبون اشنو a plus b le tout facteur تاع le tout شنو a au carré moins ab plus b au carré. donc on a a plus b facteur le tout. يلا شنو غنديرو دابا؟ نحاولوا نديرو ديفلوبمون. يلا a في a carré هي a la puissance 3. هنا البلوس مع الموان هي الموان a فوا a b. عندي a فوا a هي a كاري، وعندي b غنخليها. دابا عندي a مع عندي البلوس مع البلوس هي بلوس، دونك a فوا b كاري هي a b كاري. مزيان. ندوز دابا لبي. البلوس مع البلوس هي بلوس اشنو b a كاري. البلوس مع الموان تعطينا موان، دونك ا غادي تبقى ا، ولكن بي فوا بي غتعطينا بي كار. البلوس مع البلوس غتعطينا البلوس، بي فوا بي كاري هي بي لا بيسونس 3. مزيان. الا رديتو مع البال هاد ا كاري بي ها هي ا كاري بي، دونك هادي راه هي هادي، وعندي هنا بلوس و موان، دونك هادي غتختزل. عاوتاني هادي ا بي كاري موان ا بي كاري، دونك هادي مشات. غتبقى لنا شنو ا لا بيسونس 3 بلوس بي à la puissance 3. Donc, A plus B, le tout facteur de A carré moins AB plus B carré. Donc, شوف معايا هادي A la puissance 3 plus B la puissance 3. La factorisation تاع هي A plus B, le facteur de tout A au carré moins AB plus B carré. غنمشي نسبق هادي. دونك اشنو ولا بار سويت. شوفوا معايا ا على بيسونس 3 بلس بي على بيسونس 3 يتيكال شنو. انا عندك هنا غير طريقه باش تحفظ. عندك هنا بلس، دوك غندير ا بلس وغندير ا كاري، وهنا الا كانت بلس هنا غندير الموان. وردوا البال راه ما كايناش جوج ا بي، كاينه غير ا بي بلس بي كاري. دونك شوف معايا هادي عاوتاني غتحفظها. مزيان. ها منين جات مزيان. هادي ملي تكون كتطبق فيها خصك تعرف راسك واش كدير، واش كتفاكتوريزي ولا كدير ديفلوبمون. شوف معايا من هنا لهنا حولنا لا سوم للبرودوي، دونك درنا الفاكتوريزاسيون. ومن هنا لهنا الا كانت عندك هادي وانت تحول هادي، كان عندك البرودوي وانت تحولو لا سوم. دونك من هنا لهنا شنو درتي؟ راك درتي يا سيدي درتي الديفلوبمون. تمنى تكون فهمتي هادشي. قالوا لنا تمايا اون ديدويغ اون ديفلوبمون تاع ا موان بي. داك اللي عجبت معايا. مزيان. 6 on a a moins b. قالوا لنا الديفلوبمون تاع a كاري، هادشي اللي هي a كاري بلس a b بلس b كاري. شوف معايا شنو غندير. غنمشي لهاد الفرقه دا نكتبوها على شكل لا سوم هي a بلس موان b. لو تو فاكتور تاع شنو تاع ا كاري. هاد البلوس غادي نرجعها جوج تاع لي موان. غندير هي موان ا، ما درت هنا والو. انا الموان مع الموان راه غتعطيني بلوس، و ا بي ها هي والموان مع الموان راه غتعطيني بلوس. هنا غنشوف شنو غندير. هذيك بي كاري عندي بي كاري راه كتساوي موان بي كاري. هادو راه بحال دوك غنمشي لديك بي كاري غنعوضها باش بموان بي لو تو او كاري.
مزيان. دوكا شنو عندي هنا؟ شنو هو الفرق هنا؟ شنو هو الفرق بين هادي وهادي؟ كندوي على هادي. هنا عندي شنو هو الفرق بيناتهم؟ غير بلاصه بي شنو كاين؟ بلاصه ا كاينه ا، وبلاصه بي فيما اذا واش كتشوفوا معايا فيما كانت بي هنا درت موان بي، دونك بلاصه ا كاينه ا وبلاصه بي هنايا كاينه هنا موان بي. دوكا شنو كتساوي؟ غنمشي لهنايا غندير تساوي فيما لقيت ا غنعوضها ب ا دونك غتعطيني ا لا بيسونس 3، وهنا فيما لقيت بي باش غنعوضها غادي نعوضها بموان بي، دوكا تعطيني بلس موان بي ا لا بيسونس 3. مزيان. دوكا تعطيني هي ا لا بيسونس 3. نعاود هادي راه هي هادي بحال غير هنا بلاصه بي هنايا شنو كاين؟ هنا بلاصه بي كاينه موان بي، دوكا غنمشي لهنايا فيما لقيت بي غادي نعوضها بموان بي، دوك فيما لقيت بي غنمشي لهاد بي هادي وباش نعوضها بموان بي. دابا عندي هنا هاد ليكسبوزون امبير، عندي هاد ليكسبوزون فردي، دونك هاد الموا غتخرج، دونك البليس مع الموا تعطينا موان بي لا بيسونس 3. دونك شنو؟ دونك ا لا بيسونس 3 موان بي لا بيسونس 3 شنو كتساوي؟ كتساوي هي ا موان بي لو تو فاكتور تاع ا كاري بلس ا بي بلس بي كاري. اذا هذه حتى هي راها ايدونتيتي روماركابل، هذه عاوتاني خصك تحفظها. الا كان عندي لا سوم شحال كتساوي، الا كان عندي لا ديفيرونس شحال كتساوي، الا كان عندي الموا. دونك كيفاش غتحفظها؟ بلا الا كانت الموا غتحط الموا وهنايا غتحط العكس، ردوا بال هنا راه ديما كاينه بلس، غير هنا الا كانت هنا الموا غتحط هنا البلس، والا كانت هنا البلس غتحط هنا الموا، ردوا البال راه ما كايناش جوج. دونك هنا شنو درنا من هنا لهنا؟ حولنا لا سوم للبرودوي، دونك راه درنا شنو درنا فاكتوريزاسيون، ومن هنا لهنا حولنا البرودوي لا سوم، دونك شنو درنا ديفلوبمون. مزيان، نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دونك غنمشيو لهاد البروبريتي، هاد العلاقات كاملين راهما تمايا، هادوك العلاقات كاملين اللي لقيت في هاد لاكتيفيتي. شحال عندي من علاقه تمايا؟ عندي 6، ها هما كاملين هنا. هادوك 6 العلاقات تمايا خصكم تحفظوهم عافاكم.